ب 800 درهم. بالنسبة للأسعار، الأسعار ملي كنقارنوها مع السنة الماضية وحتى مع المعدل ديال السنوات هذا، كاين بعض التغيرات ولكن هي في نفس يعني les fourchettes. كاين ديال 800 درهم، كاين ديال 1000 درهم، كاين ديال 1500، كاين ديال 1000. العرض كاين و les bourses. وذاك الوزير اللي كيقول لك بانه كاين حولي من 16000 ريال، راه ما كايناش حتى من 30000 ريال، وبدا ما كايناش من 30000 ريال وطلع الفوق ما كايناش. انا عندي 2000. سيد الوزير، هي المغاربة اليوم كانوا كيتسناو، وانتم الدولة الاجتماعيه، كانوا كيتسناو شنو هما التدابير اللي غادي تخفوا عليها بهم. قلتوا كاين حولي ديال 800 درهم، والمغاربة خرجوا نكته، مشاو للسوق كيقلبوا عليه، قال لهم واش تاكلوا هنا ولا تديوه في الميزان؟ بانكم دوزتوا 15 عام. ولكن وزير الفلاحة قال بانه كاين حولي ديال 800 درهم. اليوم غندخلوا الرحبه ونشوفوا واش بصح كاين حولي ديال 800 درهم. على ديال 90 غناخذوه ب 800، ياك الوزير قال لك 800؟ حط يدك على ديال 120، نجروه من رجليه وب 800. السلام عليكم، عزنين كل مقصود. الله يكثر خيرك اخو، باين ولد الخير. شحال هاد الحولي؟ هاد عليك بالله. 74 بزاف اسيد شيلال. 4 واش؟ 74 بزاف يا عاود اسيد شيلال. 4 واش؟ 74 اسيد شيلال. انا اللي ما نباتش في الدار. طلقني. هانتي غنقلب معاك دابا الايه. شوفي، راه ما خديتيش ليا الحولي، اقسم لك بالله يا لا ضربتي بها الضربة صافي. يلا وزير الفلاحه، ها احنا كنا رجاله ولينا نص نص. انا بقيت شروط، انا عاد واكله خبزه. ما غتعيد لحم الحولي، حسب له ما سخانه، اللحم تجي باردة في الشتاء. كتقول اللحم سخونة الحولي، الحولي في الشتاء مزيان. قالوا اللحم الغنمي في الليالي واخا في الزبالة مرمي، واخا في الزبالة مرمي حلو مزيان كيسخن وتجي مزيان في السخانه اللحم ديالو. 45. 45. 45 نعجه. نعجه. ويه. مال النعجه؟ النعجه خويا هاد العام هي اللي اييه. الله يرحم لك الوالدين. وهادشي اللي كاين هو هذا خويا. وشنو اللي حل؟ اما ولد عمي، الناس راه معيده عام النعجه، الله يكون العوان، الله يحسن العون الجميع. الناس راه ما قاده على حوليه، ما قاده على حولي. كيشوف السيد مسكين تاعي وكيقول ندوز على السنه، ما راه عاد يدوزوا عنا ما السنة هي تبارك الله غطيب. لا كان عندك زمهرير بحال جهنم. بعد الصباح وانا هنايا ما شريتش ب4 ملايين وما شريتش اخويا، قسما بالله. النعشه ب 55 ولا نروح هو اخويا. عمي تعدى كان يدير ب 3 ملايين و500، ب 7 ملايين درك. توصل الموال يقول لك ب 14 مليون كيف؟ شكون يعيط ب 14 مليون؟ شكون عنده 14 مليون؟ طلعت يعني plafond، فهمتيني، مع يعني ماشي مليون. حولي، الى نهضر على راسي انا دابا، بالنسبة للحولي اقسم بالله الى 20 درهم ديال الحولي ما عنديش، ما حاطاش. كيفاش غتمشي انت تفرح هاد الوليدات والحولي تيقول لك دابا واصل فوق 50 الفوق؟ كيفاش غدير؟ واش غتنتحر ولا غتجيب الاول؟ درويش ما بقاش قادر يتنفس ولا محكوك مع الشهر. ومازال الوقت عند الحكومة باش تخرج تواصل وتقول ها شنو كاين الخرفان، شحال غنستورد وبشحال غنستورد وشكون اللي غيستورد. ما تقدروش تخدموا بهذه الشفافيه؟ ما تقدروش تعطونا قائمة هاد الناس اللي غيستوردوا؟ 17 من هنا 2026 يجري علينا بالحجر.